Audio Jungle. سلام بنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله حبيت نشارك معكم غدايه بهاد سلطه مسلوقه اللي كتجي رائعه بزاف وكتجي زوينه بهاد الخضر اللي كتكون مسلوقه. بالنسبه للناس اللي عندهم المصران وبالنسبه للناس كاملين خفيفه وزوينه بزاف بمكونات بسيطه، ويمكن لك تستعملي اي خضر موجوده عندك في المنزل تستعمليها. وغنقدم لكم ان شاء الله دنجان مشوي بطريقتي اللي كيجي زوين وكيجي رائع بزاف. وكما كتشوفوا عندي انا خديت هنا جوج خيزوات غسلتهم ونقيتهم، وهنا عندي القرعه كذلك غسلتها وقطعتها دواور، وعندي البطاطا هنايا حتى هي غسلتها وقطعتها، وكما كتشوفوا عندي هنا اللوبيا، وعندي هنا قليل من القزبر والمعدنوس، وعندي هنا قليل من الثومه والملح والابزار. ويمكن لكم تستعملوا اي خضر موجوده، جلبانه، يمكن لكم اي خضر كتعجبكم. انا استعملت الموجود مع الحجر الصحي اللي موجود عندي استعملته. كما كتشوفوا غناخذ هاد الطنجره عندي، يمكن لك اي بغيتي تاخدي كوكوت او ضغط تستعمليها الا كنتي مزروبه، وتاخدي غير كاسرونه عاديه. كما كتشوفوا غناخذ الجزر هو الاول ونستفو، وناخذ القرعه كذلك حتى هي نقطعها، نحاول ندير طبقات، وناخذ بطاطا حتى هي كذلك، وناخذ اللوبيا ديالي. هذه زوينه بزاف وصحيه وكيجي المذاق رائع. وما نسيت ما ذكرتش لكم شويه ديال الزيت العود حتى هي غنضيفوها. الا بغيتو ما بغيتوش يمكن لكم انكم ما تضيفوهاش، انا غنضيف قليل منها. نضيف غير شويه وغنضيف الماء وغنديرها فوق من البوطه تابلينه، وغنرجع معكم نوجدوا الدنجان مشوي. كما كتشوفوا البنات، من بعد ما درت الخضره ديالنا طيب ضفت عليها غير كاس ميان ديال الماء، ماشي كميه كبيره ديال الماء، تقريبا كاس ديال العنبه، تقريبا 10 دقائق طيب او اقل. ودابا غنقدم لكم الدنجان ديالي المشوي، عباره عن زعلوك اللي كيجي زوين بزاف. كما كتشوفوا عندي هنا خديت جوج مطيشات مقطعين وبصله ميان حتى هي قطعتها، وخديت هنا جوج دنجالات وفلفله، يمكن لك تستعملي فلفله خضراء او حمراء كانت عندك موجوده. وعندي هنايا قليل من المعدنوس والربيع، خديت هنا جوج ريوسه ديال الثومه، وخديت هنا جميع التوابل اللي هي خرقوم معرك، فلفل احمر، قليل من الابزار، قليل من الكمون، وهنا عندنا سكينجبير وقليل من الملحه. وخديت هنا كما كتشوفوا زيت العود وزيت المائده. ودابا غنبداو ان شاء الله على بركه الله. دابا غندير الدنجان والفلفله ديالي تشوى فوق البوطه. كما كتشوفوا البنات انا درت الدنجان ديالي والفلفله ديالي في البوطه. انا استعملت هذه ديال الطاجين، يمكن لك تستعملي الشبكه او يمكن لك تستعملي اي حاجه عندك. انا استعملت هادو، غنخليهم دابا يتشواو، ومن بعد غنديرهم في بلاستيكه باش يساعدوني ملي نبغي نقشرهم ما يبقاش الجلده ديالهم لاصقه. وانا غنخليهم دابا ونرجع معكم من بعد ما يتشواو ليا. ناخذ الاخرى حتى هي، ومن بعد غنرجع الفلفله كذلك حتى هي نفس الطريقه نقطعها، نقطع ديالها، وانا غنقي الفلفله حتى هي ونرجع لكم. كما كتشوفوا البنات من بعد ما قطعت الفلفله ديالي دابا غناخذ البصل ديالي حتى هي كذلك غنوضعها، وغنوضع ناخذ الربيع وناخذ الثومه ديالي، وناخذ جميع التوابل نستعملها، وناخذ قليل من الزيت غير بالنسبه لي كيبغي يطيب به، كاين اللي ما كيستعملوش، انا كيعجبني.
ودابا غنديرها تشحر لينا، نديرها تشحر لينا. وبقات لي هنا مطيشه غنخليها حتى الاخير عاد باش غنستعملها. كما كتشوفوا البنات من بعد ما تشحر ليا الزلوف ديالي دابا غنضيف ليه مطيشه اللي بقات عندي، نخليها حتى هي طيب معاه ونخليها تشحر ومزيان طيب معاه. ومن بعد ان شاء الله غنوريكم الغدا ديالي اليوم. انا وجدت معكم غير الخضر المسلوقه وهاد الزعلوك، ونوريكم ان شاء الله الغدايا ونتلاقاو ان شاء الله نديرو في طبق التحضير. كما كتشوفوا البنات ها هي الغديوه ديالي بسيطه ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. انتم كما كتشوفوا الزعلوك اللي وجدت معكم كيجي زوين بزاف، غير جربوه وبطريقه سهله. وها هي الخضره ديالنا حتى هي كتجي رائعه. وكما كتشوفوا عندي هنا العنشوبه ان شاء الله مره اخرى نوجدها معكم، اللي كندير لها واحد التتبيله كتجي زوينه وكنديرها في القمح كتجي مقرمله وكتجي زوينه. وهنايا كما كتشوفوا عندي شلاضه وخديت الرز، انا خديت غير الرز الابيض ما عنديش الاصفر، وحتى هو سلقته وضفت ليه قليل من الملح والابزار كيجي زوين بزاف. وشلاضه ديالي عاديه كما كتشوفوا. كذلك الفريت حتى هي اللي كندير لها واحد الطريقه كتجي زوينه بها مقرمله وكتجي رائعه بزاف. ونتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الغداء ديالي المتواضع، ونتلاقى ان شاء الله معكم في وصفات اخرى، ونتمنى يكون عجبكم. وما تنسونيش بجيم وابوني. يلا بسلام عليكم ونهاركم مبروك.